غادي معاه، كنخلي انا les rendez-vous ديالي وكنهز داك الحمق وكنقول هذا هو الاول، وكنمشي ندير لدار العجزة ونخلي لهم تما يدوشوا ليه ويقادوا ليه، عاد نركب موطوري ونجي نجري عاوتاني. ماشي هذا اللي مهم. اللي مهم هو انك تكون غادي في الفكرة ديالك. النجاح ماشي المجتمع اللي كيشوفوا لينا، حنا اللي كنشوفوه لراسنا. نهار تسنى المجتمع يشوف لك النجاح ديال عطيك عاد الله لا نجحتي. راه اينشتاين 20 عام وهو كيعاود البكالوريا، 20 عام. راه ما كاين فين شي واحد اللي يقدر يدير 20 عام وانت كتعاود البكالوريا. في الاخر جاو يناقشوا، جمعوا اللجنة العلمية وهذا، لقاو اينشتاين عنده الصح، و20 عام وهما كيداروا البكالوريا بمعادله خاطئه. يعني ما تسناوش، خدموا. اللي غينجحك غينجحك راسك. بعض المرات كنكون جالس في القهوة فرحان، شاد القهوة ديالي، كنكمي des cigarettes، الله يعفو عليا، حتى كتبان ليا كما في تمازيغت. لا، بعض المرات في دوزيم، جميع القنوات العمومية دزنا فيهم الحمد لله، وليت كنبان حتى فرونس 24، ما عندي مشكل. بعض المرات انا شحال كتجيك زوينة ملي كتكون ما معولش ولا كيعيط عليك شي واحد كيقول لك السي كريت، بحال كنزرع التلفزيون، وانا ما كانش كنحلم ندوز حتى في يوتيوب. يوتيوب ما كنت كنعرف ليه، فيسبوك ما كنتش كنعرف ليه. كتمشى دابا في الزنقة كيجي شي واحد كيقول لك انت هو السي فلان، كدير فيه كما الصراحة لله ما كتعرفو، ما عمرك تعاملتي معاه، ما عمرك شتيه، كتقول انا هو السي فلان، كيقول لك تبارك الله عليك، الله يحفظك. هذه الناس اللي غيموتيفيو ما فايتينش 10% من المجتمع، ما فايتينش 10. لكن حنا في هذه القاعة تعولوا على الاحباط. هذه غادي نديروا غير معادلة دوك نحاولوا نحلوها. غتلقى شي كيهضر مع صاحبو، شي كيهضر مع صاحبو، يتحرى يدي حفه وباق. كاينش اللي غيقول لك ساهل، كلشي قصحى. اللي هضرتي معاه كل اي حاجة بغينا نقادوها في نفس زنيت. راه الاستاذة زينة والاستاذه راهم عارفين اللي عندهم تجربه، راه غير في العمل الجمعوي راه كنطاحنوا بين بعضياتنا، علما ان كل واحد اختصاصه بوحدو. انا خدام على المشردين، هذه خدامه على الثقافة والفن، هادو خدامين في السلامة الطرقيه، الاخرين خدامين في السلامة الميدانيه، الاخر خدام في السهري، الاخر خدام، وواحد فينا ما كيحمل الاخر الا من رحم ربه. ماشي كلشي. لا، ماشي كلشي. لا، قلت الا من رحم ربه، حنا ممن رحم ربنا. لا، على صافي، على كل ما هكا مازلنا، لا، على كل ما هكا راه ما كناش غنخرجوا من المؤسسات والجمعيات اللي كنا منخرطين فيها، فهمتيني؟ لا، ما كناش غنخرجوا من الجمعيات اللي كنا منخرطين فيها. راه انا كنت منخرط تقريبا، لا، كنت الصراحة لا، انا نشيط جمعويا. اولا ما كان عندي ميدان، لان قلت لكم 2012 طلعت la fac، 2015 خديت licence. ديك السنين ما كنبقى في اكادير، ما كنمشي اكادير والو. فيما بان لي شي جمعية نمشي نبرز لهم راسهم، كنعرف اش كيديروا والو، غير ندير المعلومه. علاش؟ لاني غدا ولا بعد غدا باش نكون راسي، ما كنهضرش على اليوم، كنهضر على من دابا 30 عام. تقدر تكون عندي واحد 50 ولا 55 عام، غيكون عندي واحد الدري ولا غنفرح بواحد الحفيد، بغيت مني يسولني يلقاني موسوعة. هذا هو الهدف انا اللي عندي فوق الدنيا. ما عنديش هدف انني نبني واحد البلاصة هنا ولا، لان الخيبه هي ملي تكون غادي مع حفيد وانت غير كليسانتيني شي حاجة فلاس تبقى تلهقي مع كيخاض والسعني كي ويجي يسولك على واحد الحاجة بسيطة، يقول لك بنادم عاسي كيسلق الماني كان يسكر شي واحد كيسمي طبيب. الطبيب الا ما كانش ها مساين. الا سولك الدري الصغير دابا، لان شوف قال لك العلم من اين يكتسب؟ العلم ما عمرك تكتسبه من بحالي بتاتا، ما عمرك تكتسبه من شي واحد كبير في العمر، ما عمرك تكتسبه من شي واحد كبير في التجربة. العلم كلنا كنكتسبوه من الدراري الصغار. اغلبية الفلاسفة اللي سولوا اسئلة موضوعاتيه وعلميه ودارت عليها بحوث ودكاترة وبفضلها اصبحوا فلاسفة، كتلقى دري صغير مسولها ليه. علاش؟ بعض المرات كنكون غادي مع الدري الصغير كنمشي لشي بلاصة كيقول لي علاش، كنبقى انا نفكر وكنقول ليه علاش انا حمار ما قريتش، علاش ما فهمت. كنبقاو نشوفوا شي حوايج، راه كتلقى سؤال بسيط ولكن حنا ما مسالينش فيه. donc كون راسك، قرا، خدم، حاول تستغل. راه قال لك الدماغ كيدخل 36,000 معلومة في الثانية، 36,000 معلومة. كون علينا البرد علينا الدراهم كون حنا لاباس علينا درك، ولكن داروا علينا غير معلومات. المشكل حنا دابا مساخه الوالدين الله يسمح لينا، كنشدو 80% ديال ديك 36,000 كلها معلومات خاطئه. كتكون غادي حدا جوج كتسمعهم كيهضروا شي هضره، ماشي هي هذيك، شديتي نصها، نص شديتيه وتناقيه علاش داك الموضوع كله عقلتي عليه وكتزيدوا مثلا شوية من راسك. اما ذاك الموضوع العلمي دابا الا هضرت معكم وقلت لكم منير على شحال من نقاط اساسية هضر معاها في المداخلة، غنبداو نديروه صفقنا ثلاثة المرات، ما عرفنا واش داروا ولا ما ديروش. اذا ما نطولش عليكم، الحاجة اللي غنقول لكم موتيفيو راسكم براسكم، خدموا على راسكم براسكم. وان يعلم الله في قلوبكم خير.